نرجعوا توا لكراهبنا. هوندا توفر في تونس اون جام كومبليت من الكراهب صغار كيما السيتي، دي جراند برلين لاكور، وبالطبيعه دي اس يو في مطلوبين برشا. باش نجربوا بليزيور موديل توا، وحابين نبداو افيك ان موديل امبليماتيك ميتيك. اكثر كرهبه اللي باعتها الماركه اليابانيه هي السيفيك، عملوا البركه تباعوا منها تقريبا مليون كرهبه، 850,000 بالضبط. سي لا كاتريام فواتور لا بلو فوندو في العالم، الثالثه في 2018، ديما موجوده في التوب 5، une référence. نجم نقولوا من غير حتى شك اللي السيفيك لو موديل لو بلو سبورتيف في الشكل نتاعو في الكاتيجوري هذه في سوق تونسيه، خاصه بالكونفيغوراسيون نتاعنا اليوم ار اس، اللون الابيض ولي زيليمون نتاع الفاس افون بالاكحل في العاده الكالندري اللي تبدا كرومي ولات فول بلاك، كهرباء عريضه وواطيه. وانا كي نشوفها هكا متشهيني كان في حاجه نطلع في وسطها ونجربها، خاطر ماهيش سبور كان في المنظر، موتورها زاده قوي 182 زايله، هي لا تكنولوجي خاطر نجموا نخدموها ا ديستانس. Let's go. عندنا دونك لو 1 لتر 5 هوندا بفضل التوربو قوته دونك كيما قلت لكم 182 زايله، النتيجه 6 ثواني ونص هكا هو من 0 ل 100، دي بيرفورمانس هايلين ياسر، فريمون دي سوبر بيرفورمانس نتاع كهرباء اقوى. نورمالمون نلقاوهم في الكراهب اللي عندهم فوق ال 200 زايله، دوب من ننزلوا الكهرباء تجاوب ايميدياتمون باش ندوبلوا الكراهب كيما توا على لوتوروت، فريمون ماهيش ناقصه قوه حتى طرف. زيد على هذا عندنا هوني لو مود سبور، كنا توا في المود دي، هاتو لو مود سبور تطلع اكثر اون تور مينوت في الريجيم موتور، السونوريتي تاع الكهرباء تتبدل، حاسوا روحنا فريمون دون اون فواتور دو سبور. بالكوكبيت هذا لي كونتور قدامنا نيميريك، اللون يتبدل يوليو احمر، اون امبيونس تري سبورتيف. السيفيك عندها ان افونتاج على الكراهب الاخرين خفيفه 1400 كيلو بفضل استغلال الالومنيوم في الطوله، هذيك عليها عندها دي بون بيرفورمانس، اما الاستهلاك زاده متوازن 6 هيدرات لل 100 كيلومتر. من داخل لونيفير اي سبور زاده ماشي مع الكهرباء، خاطر احنا عندنا ان كوكبيت قدامنا باللي كونتور هذم نيميريك ديجيتال مقسومين اون 3 بلوك، زاده لا بارتي تاع البلانش دو بور نحسوها هكا تابعه للسير، هي لا تكنولوجي في وسطها حكيت لكم على الديماراج ا ديستانس. عندنا زاده حاجه باهيه برشا تعاون في سياقتها، هو لو ديتيكتور دونغلو مور كيما توا مثلا حاطيت الكلينيوتون، عندنا ان كاميرا اللي تصور لونغلو مور هكا ما نضيعوا شيء من الكيس. Beaucoup d'options de sécurité, donc caméra d'angle mort, caméra de recul, airbag. وعندنا زاده برشا اوبسيونات. الكهرباء هذه ما ينقصها شيء، كراسي بالجلد، التوا اوفرون، على لوتوروت الكونفور نتاعها هايل، دونك سسبونسيون ديريكسيون وانسونوريزاسيون، ان تري بون توني دو روت هوني في الفيراجات للسيفيك، نحسوا لو كاركتير سبورتيف. idéal donc le l'ouest البلاد pour la ville ou à l'autoroute. donc كما قلت لكم عند هوندا عندنا une gamme complète. اللي حبوا الكراهب العاليين موجودين السي ار في والاتش ار في دي اس يو في بالجارد سول العاليه، واللي حبوا لافونتور والمود تو تيران السي ار في عنده 4 رو موتريس ان فري 4x4 اللي بيوقفوا شيء. لو ستيل هوندا كراهب مخدومين ياسر، خاصة في الفاس افون
عندنا ديما الكالندر هذه الكبيره كرومي اللي مربوطه بالاضواء على الموديلات زوز سي ار في اي اتش ار في افيك دي فو فول ليد. شوفوا من قريب قداش مخدومين بدقه دون لي موندغ ديتاي. Deux SUV à deux profils et styles différents. كل واحدة عندها الشكل متاعها. دو جاباري زاد السي ار في كبير 4 متر و60 سنتي في الطول avec une forme de 4x4 مربع مي ديناميك بالفورمة متاع الشبابك التيلانين والاضواء اللي يوصلوا مليح على جناب الكرم. بالنسبة للاتش ار في موديل اصغر ينافس كراهب كيما التويوتا سي اتش ار ولا جيب رونيغيت وعنده ان ديزاين تري فلويد تري ديناميك خاصة ملتالي البارتي هذه اللي ماشية وتطيح. ذكرنا لي اس يو في كوبي كان تلاحظوا مليح زاد البوانية بورت ماهيش موجودة على الباب نلقاوها ديسيمولي مع الشباك التيلاني. الشيء هذا يزيد في الديناميزم تاع الاتش ار في. طوله 4 متر و33 سنتي. عنده اون اكسيلونت مودولاريتي بزايد فضاء في وسطه. باش نوري لكم توا حاجة مستحيل شفتوها قبل موجودة كان عند هوندا هي الماجيك. donner ces lettres de noblesse للماركة هذية كيما صاير في دي مارشي دو ريفيرونس كيما أمريكا كيما كندا أستراليا ولا حتى جابون. Donc l'objectif fondamental اليوم c'est d'adopter la philosophie globale de la marque اللي هي elle réside sur un objectif très simple اللي هو rendre nos clients heureux en améliorant leur quotidien. الديمارش هذيا تصير en proposant un service irréprochable في la partie vente bien évidemment mais aussi في la partie après-vente avec comme point de départ les 100 000 km qu'on propose في tous les véhicules vendus en Tunisie. D'accord, هذا بالنسبة للgarantie et aussi حاجة مهمة برشا عندكم une très large gamme avec beaucoup de modèles كيما شفنا اليوم. Kif انت توا مازلت كيف tu as mis l'accent sur هذا et aussi en proposant des véhicules de qualité et qui répondent parfaitement aux besoins du consommateur tunisien. اليوم tu as eu la chance de tester le Civic اللي هو le porte-drapeau de la marque à l'échelle internationale. Et اليوم je me permets de t'inviter pour tester les deux SUV qu'on propose en Tunisie, en l'occurrence le HRV, High Rider Revolutionary Vehicle, et le CRV, le Comfortable Runabout Vehicle. Enjoy. Super. حكيت عليهم حكينا عليهم CRV تباع منه 820,000 كرهبة عامة. السانكيام فواتور لا بلو فوندو في العالم. مش بعيد دونك على السيفيك دي شيفر كبار ياسر امبرسيونون. الحقيقة باش تاخذوا فكرة في تونس عملناه تباعوا 50,000 كرهبة في لي مارك الكل. في الجديد نحكيو كي ناخذوا الديار الكل 50,000 كرهبة هكا مارشي صغيرون على الاخر. Le CRV ou l'HRV عندهم les deux le même moteur, un 1,5 litre. Le CRV زايد عليه un turbo, 1,5 litre turbo CVT. Alors القوة نتاعو 190 زايلة. هاكا موتور هونداي اللي موجود في سوق التونسية. الHRV عنده 130 زايلة. استهلاك خارق العادة 5 لترات لل 100 كيلومتر للHRV وللCRV أقل شوية من 7 لترات.
Honda toit fait le modèle avec beaucoup d'options, mais on se cherche généralement dans le cas. Donc le toit ouvrant, les caméras de recul, le gel un écran quand le CR fait le CRV, on a donc les cockpits digitales, une boîte automatique, le mode 4 roues motrices, on a le mode Econ ou un mode écologique, on a des indicateurs fait les compteurs. عندنا توا في وسط الاتش ار في بلانش دو بور اخرى كنقارنوها مع السي ار في وهذه حاجه باهيه خاطر عند هوندا كل موديل عنده الستيل نتاعو من برا ومن الداخل زاد كل كهرباء عندها الانتيريور نتاعها مثلا هوني نلقاو ديزايراتور دير ماشيين بالطول عندنا الكونسول سنترال هذه سسبوندو مزيانه برشا افيك لانتيغراسيون نتاع البوات دو فيتيس لي كونتور مدورين وعندنا الانسترومونتاسيون نتاع الكليماتيزاسيون مزيانه برشا انتييرمون تاكتيل. نقولوا دونك اللي داخلين نتاع اتش ار في جاي ما بين السيفيك والسي ار في اون امبيونس اسي سبور بالكونسول سنترال هذه البلانش دو بور عاليه هكا دايره للسائق زاده اسي رافيني زاده اود جام بالجلد على التابلو دو بور على الكلاسي وحتى من هوني او نيفو دو لوفيي دو فيتاس. Beaucoup de sécurité, زاد حاجة مهمة عند هوندا بخلف les airbags et les aides à la conduite. عندنا زاد la lecture des panneaux de signalisation. بفضل 4 caméras الكهرباء عندها des capteurs et des caméras في البلايص الكل. عندنا l'alerte de franchissement de ligne كي نخرجوا من الفوا نتاعنا، l'alerte de collision كي نقربوا ياسر للكهرباء اللي قدامنا. موديل معروفين برشا دوك في العالم السي ار في عنده توا فوق ال 20 سنه ملي موجود السيفيك نتاع قبيله خرجت في عام 72 جربنا قبيله الجيل العاشر لا 10e جينيراسيون ويقولوا عليهم سي لي فواتور لي بلو فيابل او موند هوندا لا مارك لا بلو فيابل او موند ربحت دايوغ بوكو دو تيتر دو ديستانكسيون وفي لي سونداج زاد ديما هوندا توب فيابيليتي بلاد وين يتباع اكثر موديلات هوندا هي امريكا محبوبين برشا غادي وين يلوجوا على دي فواتور سباسيوز بيل et fiable. C'est le premier critère d'achat et les Khala Honda une référence pour les motorisations de terre. بالنسبة للأسواق أهم حاجة الاتش ار في يبدأ ب 89 مليون و 900 دينار actuellement en promotion. كيما السي ار في سومو 149 مليون و900 دينار اون بروموسيون دو 10000 دينار والكراهب الكل نتاع الجام هوندا غارونتي 3 سنين. نهار كامل جربنا دونك 3 كراهب موديلات مزيانين بيرفورمون اي دو كاليتي تمتعنا بهم رجعنا توا منين خذيناهم من الشوروم هوندا وين يستنى فينا سفيان عجنقي ديريكتور جينيرال جي ام سي هوندا. سفيان عسلامة. مرحبا صدر ومرحبا بكم الساده المشاهدين الكل، مرحبا بكم في جي ام سي الوكيل الرسمي العالمي لهوندا اليابانيه في تونس. اليوم المقر نتاعنا هذا متواجد في تونس العاصمه طريق جمرت. الموقع الكل فيه اكثر من 5000 متر مربع ومقسم اكثر من 1700 متر مربع كما تشوفوا قاعه العرض شوروم تتسع اكثر من 12 سياره في نفس الوقت. كيف نقدموا الخدمات التجاريه وخدمات تسليم السيارات بالنسبه للحرفاء نتاعنا. البارتي الثانيه مقسمه للبارتي تكنيك وبارتي بياس دو ريشانج كو جو فوز انفيت نمشيو نشوفوها مع بعضنا كلنا.
دونك فوالا صدري نلقاو روحنا تويك في لابارتي تكنيك هنا في الاتولي اللي مساحته اكثر من 1700 متر مربع مجهز باحدث التقنيات العالميه اللي ينص عليها المصنع الياباني هوندا وين نلقاو فيه جميع الخدمات اللي تخص سيارات هوندا والحرفاء نتاعنا من الطوله والدهينه وكيف كيف لابارتي تكنيك انفورماتيك ميكانيك. داكور. وبالنسبه للقطايع؟ بالنسبه للقطايع زاد كيف كيف خصصنا للحرفاء نتاعنا ماغازان بياس دو روشونج مساحته اكثر من 2000 متر مربع وفيها جل قطاع الغيار اللي تخص سياراتهم وهنا نحب نص كونه قطاع الغيار اللي توفرها جي ام سي هوندا في السوق التونسيه كلها قطاع غيار اسوامها معقوله ومقبوله وتنافسيه. داكور ميرسي بوكو سي سفيان عايشك. فوالا حلقتنا نتاع اليوم وفات نشكر برشا دار الهوندا بور سيت جورني دو تيست درايف. انتم زاد كان عجبوكم الموديلات هوندا نجموا تكتشفوهم هوني في الشوروم طريق جامارك ولا ابارتيغ دو دومان موجودين لي جورني ديكوفيرت بور فير دي تيست درايف. فما موديلات موجودين بور لي تيست درايف وانا نعطيكم موعد الجمعه الجايه نفس الوقت نفس القناه. سلام.